بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور يا نور يا نور، يا الله يا الله يا الله، يا الله يا عليم يا نور يا رحمن، يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن، يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله. بسم الله والكبرياء لله، بسم الله والمسجد لله، بسم الله والنعمة لله، بسم الله والبقاء لله، بسم الله الخلاق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا الله يا جليل يا الله يا جليل. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو الأحد الصمد، الله لا إله إلا هو الفتاح العليم، الله لا إله إلا هو العزيز العليم، الله لا إله إلا هو الحنان المنان، الله لا إله إلا هو القادر القاهر. يا الله يا الله يا عليم يا عليم، يا نور يا نور يا نور، يا الله يا الله يا الله. الواسع الحكيم الودود المجيد، الباعث الشهيد الحق الوكيل. يا واسع الحكيم يا ودود المجيد، يا باعث الشهيد يا حق الوكيل. يا واسع يا واسع يا واسع، يا الله يا الله، يا حكيم يا حكيم يا حكيم. يا الله يا الله، يا ودود يا ودود يا ودود، يا الله يا الله، يا الله يا رب يا الله يا رب، يا الله يا صمد يا الله يا صمد. الله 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 الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا نور يا نور يا نور، يا الله يا الله يا الله، يا الله يا عليم يا نور يا رحمن، يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن، يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله. بسم الله والكبرياء لله،
بسم الله والمسجد لله، بسم الله والنعمة لله، بسم الله والبقاء لله، بسم الله الخلاق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا الله يا جليل يا الله يا جليل. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو الأحد الصمد، الله لا إله إلا هو الفتاح العليم، الله لا إله إلا هو العزيز العليم، الله لا إله إلا هو الحنان المنان، الله لا إله إلا هو القادر القاهر. يا الله يا الله يا عليم يا عليم، يا نور يا نور يا نور، يا الله يا الله يا الله، الواسع الحكيم الودود المجيد، الباعث الشهيد الحق الوكيل، يا واسع الحكيم يا ودود المجيد، يا باعث الشهيد يا حق الوكيل، يا واسع يا واسع يا واسع، يا الله يا الله، يا حكيم يا حكيم يا حكيم، يا الله يا الله، يا ودود يا ودود يا ودود، يا الله يا الله، يا الله يا رب يا الله يا رب، يا الله يا صمد يا الله يا صمد، الله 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 الله، الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون، فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.